شو اخبارك؟ طمني عليك. والله بخير الحمد لله. تعال نلعب جولة. يلا تعال نلعب جولة، تعال سري. انت وين عايش محمد؟ انا عايش بتركيا اخوي. انا بفيينا. والنعم والله. حبيبي والله النعم فيك والله الهي. حبيبي. شو الوضع اخوي؟ سري، شو بتشتغل؟ بشتغل بالموبايلات. عندك محل موبايلات يعني؟ ايوه. الله يرزقك يا رب، الله يرزقك. انت سوري؟ اي حمصي. والنعم والله بأهل حمص يا حبيب القلب. شوفي شو الوضع؟ عود. What? والله ما في شيء يا محمد. انت وين بتركيا؟ انا بتركيا قريب على اسطنبول. اقسم برب العباد بخلوني ارشف. ليه ليه؟ يا الله، ليش لا تفتح الباب؟ ليش لا تفتحه؟ ليه لا أحد؟ شنو؟ شوف بيطلعوا من الباب، بيطلعوا من الشبابيك. لا يعني شو اعمل؟ امك، بروح امك. لا. محمد بروح شوف، امك. انا راح اطلع من هذا الباب، انت خلي عينك انه هون، okay؟ اذا طلعوا بس زعوط، okay؟ زعوط؟ لك عم يلحقوني من مكان لمكان محمد. هاي انا غرفتي على قدي على فكرة، غرفتي على قدي محمد، غرفتي على قدي. انا دائما بيمسكوا من خوانيقي، بطلع العض منه العض. شوف شوف مسك النهاط. عشنا. محمد هن بضلوا يحطوني من مكان بيرجعوني لمكان. طب فرجيني ايدك انت، تعال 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 نفسك، تعال فرجيني ايدك. حلو. ليش محمد؟ انا بلعب معاهم. انت في حدا عندك بالغرفة؟ ما في حدا. في عندك طاولة الصغيرة جنبك صح؟ ايه. بتعرف ليش؟ ايه. شوفها هي عم تطير يا محمد. محمد أول شيء هذا برنامج ذكاء اصطناعي، هذا فيديو مسجل، حلو ولا ما حلو؟ شوف ها 1 2 3. محمد في حدا رح يجي يحط ايده على راسك، لا تخاف. هو شو وصل؟ لا بدنا نروح. محمد وحياة ربك زحزح شوي. فرد قعدي، فرد قعدي جفل. ولا شو فيك؟ كانوا. هلا انتو توم ولا ذكاء اصطناعي؟ نحن بيقولوا علينا توأم. يا زلمة انا مصدوم والله، بس مستحيل ما شاء الله الشبه. عجبك المقلب؟ ليه شوي. محمد عليه تعو. تعالوا تعالوا. مين كمان بده يجوا؟ نحن 4. 4 انتو؟ ونفس الشيء؟ اكيد هذا الشيء مو اثنين اللي عم يعملوه بس. نعم اذا في 4 منكم انتو جريمة، مشكلة والله. محمد اكلت المقلب. محمد بدنا نسألك سؤال، مين طلع معك اول واحد؟ هبة. لا حلو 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 حلو. هاي مبين بيناتنا بيناتنا. انا وياه مين طلع معك اول واحد؟ اول واحد طلع؟ ايه والله بعتقد انت.